هاجرات أبوشتي هاجراو متأثر كعوتو زخيلو هاجراو ربحاتات علويام أواج هاجراو كوميشن إثيوبيا كابز مسرس جميرو هاجراو ربحة مقبار متكلتي كوميشن تغيرو توشيديو خيدي هاجراو مخكر وشتاوي سلام بمقلبات بيرو ربحة بمدى مخبار لعو الإجام كامزلو يلعل إثيوبيا ندبت سماعي تشكلال إثيوبيا نراسي موكل إثيوبيا كم حدا سدرابيت مرأي كالي الرأيان تحساسبان كينات متراف زخ هاجراو مخكريو بزد مالو علاو نتهاجر محلاو زكال الخيديم نهاجراو ربحة إثيوبيا محلاو وشتاو سلام متأمان نتلويم بز مسرت إجام هاجراو مخكر عزيزيم ين بتملكته هاجراوي مخكر مينو إجيجي كلانو ناشنال إيشو نو يبوزو سو ميكوتشبت نو هاجراو مخكر هاجراو قدايوم إزي أجندا خوين انتمس نبوزحات حساب خوينو تراقيبيوم قدم حجز تخلخلو خوينو يلعل زنابر منجستي خب حساب انت اللعل كله زدقفو هاجراو قدايوم هاجراو مخكر بحساب بمردا ناب حد ممسا نخلو إثيوبياوي زما أخله بمخانو إجام اللويلة يعمن كلهم إثيوبيا يميكاراو سلهونه I think مينا ينورو البيا سبالو كيدي مخكر نزلاق الناس حجزو ناي مفتاح حساب بستفعل عودتات نخفترو مخال دما اتكالي اجام كمخانو اللعل ابتي كيدي حبارو علما زلوم اكلا سب قدا بمئكابن استفترو قرطات كفتحو مقالن اتخالي وزيد تاقيرو سد ازي نسلامن مرققان هاجر اجام اللوو عنداتشن قوسل ليلاون قوسل مفوس مردادات وسط ناي حدا صقم ناي خالي صقم فتح المهام ردا وساني بمخانو بزن ما استفلالو حسات بمفتار نخلو زدامص خيدي بمخان ناي كل حساب زكاتت نهاجر زرب حساب فليو زوج سلازخنا كم زي قدايات اب متنخار عز جام يصاوتيم እነዚህ በማጠናከሩ መረገድ ከፍተኛ ሚና ይጫወታል አጀንዳዎች በደንብ ተለይተው በአገራዊ ምክክር አጀንዳታት ብዝግባእ ንሃገራዊ ምክክር ተፈልዮም ናብ ውሳነ ህዝብን ተቀርቡ ንሰላምን ንሃገራዊ ድሕነትን ልዑል አስተዋጽኦ ኣለዎ ካብ ውሽጢ ዝመጽእ ስጋታት ፍታሕ ይረኽቡ እዮም ሳብ ያለኝ ማለት ነው ስለዚህ ትልቅ አስተዋጽኦ አለው هاجراو مخكر أمون قخلتا جوجل زفترو أفلالايات بزتن خفتحو كمخال بتوسغي عبد خيدي ساتفو أكلات حدنات نمعزازن سقامات بالسلط أنا من قدي بزتن مفتاح بحالي خوين خاطل زحجزيو بمفكر من تولد مفترت عند تجوار هاجراو مخكر بزت زأمن ولدن مفتاريو مخنياتو هاجراو مخكر هنصت هاجر سلام زيغا مهنات بمخانيو زيغا جنبات أصلهونه ቁጭ ብሎ ተነጋግሮ በሰጥቶ መቀበልም በለው ኣብ ሓደ ኮፍ ብምባል ብምዝራብን ሓሳቢውካ ብምቕባልን ካብ ጠመንጃ ወፃእ ጉዳያት ብምይጥ ምፍታሕ መግለጽ ስልጣነ እዩ ከምዚኦም ዝኣመሰሉ መድረኻት ብዘተ ዝኣምን ዜጋ ምፍጣር እጃሙ ዕዙዝ እዩ ኣነ ተገሊለ ዝብል ኣካል ኣይህሉን ተገለልኩ የሚል ነፍጥ የሚያነሳ አይኖርም ማለት ነው እቲ ኸይዲ ሃገር ብፖለቲካዊ ኾነ ብኢኮኖሚያዊ ጉዳያት ክትረኽቦም ዝግባእ ረብሓታት ንኸይትስእን ዝሕግዝ ኮይኑ ኣብ ትካላት ጥንኩር እምነት ንኽፍጠር ድማ ዝሕግዝ እዩ ጠንካራ መሪና የጠንካራ ህዝብ ድምር ውጤት የሚሆነው ድምር ውጤት ጥንኩር መራሕን ህዝብን ንክህሉ ጥንኩር ትካል የድልዩ ጥንኩር ትካል ምህናጽ ድማ ልዕልነት ህዝብ ዝኣምን በህዝብ ዝተመረጸ መንግስቲ በሓባር ንምዝታይ ምክክር መሰረት እዩ መሰረት ድንጋይ የምጥል ምክክር ነው ተቋማት ጠንካራ በሆኑባቸው አገሮች ትካላት ጥንኩራት ዝኾነለን ሀገራት ጸገማት በቀሊሉ ክፈትሑ ዝኽእሉ ኩነታት ይፈጥሩ ትካላት ውድባት ፖለቲካን መንግስትን ትመጽእ ሓዊሩ ዝመጽእ ክኾን የብሉን ጥንኩር ትካል እንትሉ ትካላዊ መስርሕ ይህልዎ እዩ ሃገር እውን ጥንክርቲ ትኾን እያ ሃገራዊ ምክክር ኣብ ሃገርና ምጅማርና እቲ ዓብይ ውጽኢት እዩ በእኛ ሀገር እንደዚህ ጀምረን መሄዳችን አንድ ትልቅ መርታ ነው